الرحمن الرحيم، واسعد الله اوقاتكم بكل خير، وان شاء الله كلياتكم تكونوا بافضل حال يا رب. ما رح اقدر اوصف لكم هذا الدرس قديش مفيد بشكل غريب. يعني هن مجرد 14 حرف فقط. اذا قدرت تلفظهم بالشكل الصحيح وبالمكان الصحيح ما رح تصعب عليك ولا كلمة في اللغة التركية، ولا رح يصعب عليك ولا تلفظ اي كلمة قد ما كانت صعوبتها باللغة التركية، ورح تكون تخطيت تقريبا نصف اللغة التركية ب 14 حرف فقط. رح ناخذهم كلهم بالدرس هذا زائد امثلة ان شاء الله تعالى. مثل ما بتعرفوا انا من يومين يمكن خلصت الرحلة الاولى اللي هي بواحد 11، او خلصت قسم صغير من الرحلة لانه قسمت الرحلة اجزاء. انا رح اترككم هيك مع شوية لقطات، اذا بتحبوا تشوفوهن كانت من داخل الرحلة، ما بتحبوا تشوفوهن اعملوهن سكيب، بس فيهم شغلات حلوة على فكرة. هي خليني هيك اترككم مع المقاطع وشوفوا. وهدول المقاطع اللي رح يطلعوا لكم هلا حاليا كلهم تم تصويرهم عبر الانستغرام، واللي بيحب يضيفني انستغرام موجود الرابط في اول تعليق. شوفوا الفيديو هذا اول شيء، شوفوا شو عملنا بالرحله، وين جينا، وين رحنا، كيف كانت طريقه التعليم، وبنرجع للدرس بعدها ان شاء الله تعالى. مرحبا، عنا اليوم الثاني. الرحله هي ما هي تعليميه، بس عم نشوف شويه هيك مناظر مثل هيك. قصدي تمام، قصدي هيك مناظر مع الجماعه الطيبين هيك هدول. مو بكره هلا نمت مرتاح. ابت بنحط هون فاصله، طبعا الابت نعم هون انهى، بعدين راهات ويضم، في يقول أني وفي شيل الأني كمان. أنا حطيتهم فاصلة لأنه فيكم تشيلوا الأني، تقولوا إبت راهات ويضم. هلا قاعدين هون كلياتنا تمام، ورح نتعلم هيك لغة تركية بيناتنا على المنظر هذا. مو وشي، لا شوفوا المنظر. لك غير الكاميرا، شوفوا المنظر يا جماعة، شايفين؟ طيني شمريها. طبعا هلا بسبب الاجواء ما قدرت اني اعمل لكم فلوج، الكاميرا موجوده بس. هلا بس حابب، وامس عملنا هيك كثير ما حدا شاف بعرف. هلا بس حابب هيك نرحب بالجماعه الموجودين معنا، العم محمد، دياب، الاخوه هون. شايفين ويننا نحن؟ والله ما بتشوفوا شيء بعرف، ما في. ومثل ما شفتوا تماما الدراسة كانت جدا ممتعة. تخيلوا مناظر ولا أروع من هيك جالسين فيها وكنا عم نتعلم تركي، ولله الحمد الناس اللي راحوا استفادوا كتير. طبعا في عنا رحلة ثانية. الرحلة الأولى واحد خلص اختتم العدد، هو 23 شخص، قسمناهم 5 أشخاص. واللي بيحب يسجل برحلة 23/11 اللي هي 23/11/2018 يراسلنا على الرقم اللي موجود أول تعليق، لحتى هو كمان يعيش التجربة اللي عم يعيشوها هلا الناس اللي معنا، ويتعلم تركي بوسط الحضارة التركية. بدون طول سيرة خلينا نبدأ بالدرس. وإذا ما كنت مفعل الجرس فعل الجرس. شوف عن جد عم بحكي معك كل هلا، فعل الجرس. فعل الجرس والله مش هيوصلك كل جديد. عن جد عم بنقهر. 160,000 متابع وكل فيديو عم بتجي عليه بس 40-50,000. وين ال 100,000 الباقيين؟ والله العظيم عم بنقهر، قسما بالله العظيم عم بتحط. خلينا نبدأ بالدرس. يا جماعة الخير، اللي بدي اياه منكم انا هلا تركزوا معي 100%، يكون كل تركيزكم معي، تتركوا كل شيء حواليكم وتركزوا بالدرس هذا، لانه رح يغير حياتك. هذا الدرس اذا حفظته 100% رح يغير لغتك التركية 180 درجة. عم بحكي لك بكل ما تعنيه الكلمة، 180 درجة رح تتغير لغتك بتلفظ هدول الاحرف فقط. الاحرف الصوتية هي 8 احرف، الاحرف الصوتية 8 احرف، وتقريبا فينا نقول بال170 من الكلمات التركية بتضم احرف صوتية. بس الاحرف الصوتية بتتقسم 4 احرف خفيفة بتخفف الكلمة كلها، بتعطيها اللفظ الخفيف، اللفظ المكسور، و4 احرف فخمة بتعطي الفخامة، بتعطي الصوت العالي، بتعطي الضخامة للكلمة. الأحرف الخفيفة 4 أحرف. نبدأ هلا بالحرف الأول اللي هو إي عادية. إي يا جماعة عيدوا اللفظ، خليكم عم تعيدوا اللفظ لحتى يجي لفظكم مثل لفظي تمام. اللفظ كتير مهم يا جماعة، والله العظيم كتير مهم، رح يغير لكم اللغة التركية. فهموني وركزوا معي. إي بنحط عليها مثال المحايا، الممحاة بنقلها سيل مو سيل، ها لا مو سيل، سيل جي. بنروح للحرف الثاني. الحرف الثاني كتير مهم، اللي هو او مو او ولا او، لا او
بدك تنام طفل شو بتقول له؟ عرفنا؟ يا جماعة عيدوا اللفظ. بنحط عليها مثال اللي هو مات. öldü öldü. خلي هيك بوزك لقدام بالتم، لا تعمل هيك öldü، لا ما بتطلع معك. öldü. شايفين هيك شلون؟ تمام؟ öldü. خلي هيك شفايفك لبرا، او خلي شفايفك لبرا لحتى تقدروا تلفظوها بالشكل الصحيح. öldü. عيدوا اللفظ، خليكم عم تراجعوا الفيديو وتعيدوا اللفظ. معانا الحرف الثالث مو ها، لا حرف ثاني. للمرة الأخيرة رح ألفظ لكم إياها، الفظوا معي. عيدوا اللفظ أول شيء 3 مرات اللي لفظت لكم إياها، وعيدوا هلا اللفظ معي. بنحط عليها مثال هي المكوى، مكواية. أتو مو أتو ولا أتو، لا أتو بتعني مكوى. الحرف الأخير بالأحرف الصوتية الخفيفة. شوفوا ليش عم لكم خفيفة أنا؟ شوفوا الكلمة شلون عم تتنعم. أتو شايفين؟ ما في تفخيم، ما في ضخامة. أتو ألدو سيلجي كله لتحت، ما في تفخيم في الكلمة. هلا بس نروح للأحرف الفخمة، الأحرف اللي بتفخم الكلمة، الأحرف الغليظة. بتشوف الفرق بين الأحرف الخفيفة والأحرف الغليظة. يعني خلي يكون في عنا انطباع انه الحرف الخفيف بس اجا بالكلمة بخفف الحرف اللي قبله وبخفف الحرف اللي بعده. شلون يعني بخففهم؟ يعني بعيف لفظهم جدا رقيق، جدا خفيف. أتو سيلجي شايفين؟ ألدو يعني مو أولدو أوتو، لا شايفين؟ ما في تفخيم. طيب هلا عنا الحرف الأخير. الحرف الأخير اللي هو عادية، مو ها، مو تمام؟ انتبهوا، في كثير ناس عم يعلموها غلط. بس بس هيك بدنا نقول تفاح. الما بدنا نقول الى الماركت ماركته مو ماركتها، مو ماركته. انتبهوا، في عالم عم يتابعوهم ملايين عم بيقولوا ماركته، غلط. ماركته الى الماركت. عم نقولها كتا. شوفوا اجت الاي خففت الحرف اللي قبله وخففت الحرف اللي بعده. هون في عنا حرف فخم، هلا بدنا نرجع عليه. كتا ماركتا. او في عنا الكلمة الثانية اللي ذكرناها اللي هي تفاح. الما. شايفين السهولة؟ هلا بنروح للأحرف الفخمة. أنا عم أقصر باللفظ مشان الفيديو ما يكون طويل كتير، أنتوا عيدوا اللفظ، رجعوا الفيديو لورا. هلا بنروح للأحرف الفخمة. أهم حرف فيهم، وأنا بعتبره إنه أهم حرف في اللغة التركية، تمام؟ بس بطني عم تمغص. هذا حرف خرافي، حرف بيغير معنى الكلمة. شوف انتبهوا، مثل ما طالع لكم الواحد فوق النقطة هي اي، بدون نقطة عم تمغص. تمام؟ طيب في عنا مثال عليها محافظة بتركيا، ولاية اسمها اغدر. في عنا غين خفيفة. اغدر. طيب بس اجا بعد اي حرف ما بتقول مثلا لا مو هيك. بس اجت بعد اي حرف بتشدد الحرف اللي بعدها. كيف يعني بتشدد؟ وين اخذنا؟ انت شلون يعني بتشدد؟ طيب خلينا نقسم لفظ اغدر. ض شايفين هون في دا، بس دي في دا، يعني ما في انه فوق الداشي او تحت الداشي لحتى تعطيها هالشده اللي انا عم الفظها. بما انه اجت بعد الد بتنقال ض. طيب حطينا اس بعد ص. شايفين؟ بس اجا بعد اي حرف في اللغة التركية بيعطي تشديد للحرف، بيعطي غلاظة للحرف. اغدر هيك، وكأنه عم طالع هيك معدتك لبرا وانت عم تحكي اغدر. تمام؟ بلفظ لكم اياها للمرة الأخيرة. الكلمة اغدر. اغدر. عنا الحرف اللي بعده او عادية مثل ما بتعرفوا. او بس ما
ما في شيء ثاني. تمام. طيب الاو بدنا نحطها بعباره oldu. oldu. شايفين الاو وقت اجت قبل ال عملتها all. all مو ال هلا all فخموا الكلمه. بس بكلمه oldu وقت اجت الاو اللي فوقها نقطتين صارت ال. هلا هون معناتها نحن عرفنا شو يعني التفخيم وشو يعني التنعيم بالاحرف الصوتيه. يعني بس اجى حرف ناعم حرف خفيف بيعطي تخفيف للكلمه كلها بتصير ال. طيب اجت الاو حرف فخم all. عرفنا وين بالضبط؟ طيب oldu عم نفخم الكلمه. شفايفكم لقدام انتبهوا معي. oldu معنى الحرف اللي بعده او مو الاو. ها شوفوا او اللي فوقها نقطتين، اللي ما فوقها نقطتين او عرفنا؟ بس هيك او. طيب بدنا نحطها بعباره منقول عليها يا ساده يا كرام اوزاك. شايفين؟ عم تفخم الكلمه كلها. اوزاك مو اوزاك. ها لا اوزاك. شايفين اوزاك؟ لا اوزاك. يلا كتير سهله وكتير حلوه يا جماعه. ركزوا معي الله يوفقكم. ركزوا معي. اوزاك. طيب وقت كان في عنا الاو اللي فوقها نقطتين بكلمه مكوى كيف تنلفظ؟ لا عيد. لا مو او. لا اتو راح تستصعبها بالمره الاولى. بس عيد السماع. خليك عم ترجع الفيديو لحد ما تركز بمخك. وهلا في عنا الاو معناتها شو صار في عنا هلا؟ اللي فوقها نقطتين او، اللي ما في فوقها نقطتين او. الاو حرف خفيف بخفف كل الكلمه. الاو حرف فخم بفخم الكلمه. وزك تعني بعيد. عنا الحرف الاخير اللي هو الا. بس هيك بس ما فيش ثاني ابدا. فقط. بالحلبي ماذا بتعني تقول له شو؟ بس بدنا نحطها في كلمه. نحطها كلمه زائد. ارت. شايفين؟ اجت ال بعد التي التفظت ت صارت طاء. انشالت تغيرت بدل التاء صارت طاء. ارت. شايفين كيف تفخمت الكلمه؟ طيب اذا شلنا الا وحطينا شلون تلفظ؟ ارت. شايفين؟ ارت. طيب ليش اول شيء نعمناها بعدين فخمناها؟ لانه في عنا حرف صوتي خفيف وحرف صوتي ثقيل. ارت ما لها اي معنى. ارت. تمام. بس اللفظ الصحيح للكلمه الصحيحه ارت زائد. هيك بيكون خلصنا الاحرف الصوتيه. هلا بننتقل لبعض الاحرف الساكنه اللي كتير لفظها مهم جدا مهم. في عنا الحرفين الاولين ش. شوفوا الاس اللي ما لها دنب عاديه بتلفظ سا بس. اللي تحتها دنب بتلفظ ش. عرفنا؟ ش بس. بنحط سا بكلمه سيفجي. شايفين الكلمه كيف ناعمه؟ لانه فيها حرفين صوتيين ناعمين. سيفجي. ما عم بقول سافجي، لا سيفجي كثير مكسوره. سيفجي ما فيها تفخيم، ما فيها الصوت العالي. لا سيفجي كلمه بسيطه، كلمه جميله ناعمه. سيفجي تعني الحب. سيف عضوا شفتكم. اف سيفجي الحب. بنحط الشا شكا. شايفين؟ عالية الكلمة. ليش؟ لأنه فيها الآ حرف صوتي ثقيل، حرف صوتي فخم. شكا. شوف حتى الكا بدال الكا هي اسمها كا عادية، صارت كا. شكا مزح، المزاح. شكا. طيب في عنا الحرف اللي بعدهم حرفين كمان كتير مهمين، الجا والتشا. تشا اللي ما في تحتها شو اسمه، اللي السي العاديه اللي ما في تحتها الذنب بتلفظ جا. اللي في تحتها نب بتلفظ تشا. انتبهوا علي، خلط شائع بين السوريين، بين العراقيين، بين الجزائريين، بين المغربيين، بين كل الجنسيات العربيه اللي موجوده في تركيا. التشا بلفظوها تشا
اتشا بحطوا تا بالاول، ما في شيء اسمه تا، ما في حتى بالكتابه مو تشوك، تشو تشا، بشوفوا تشا تشا، ما في تا، ها ما عم نلفظ تا ابدا، ما في شيء اسمه تا ولا باللفظ. بنحط الجيم والشيم بنخلطهم مع بعض، تشا تشا تشا. شايفين السهوله؟ طيب الجا بدنا نحطها بعباره بنحط لها جون، جون جون. شوف الكلمه عم تطلع لفوق، جون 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 بتعني الروح، جون جون. بنحط لها الشخطه، بنحط لها مثلا بكلمه شاي، شاي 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 عادي. طيب من وين بنعرف انه ما في تاء بالاول؟ انتم بتقولوا شيء شاي؟ لا، شاي شاي تش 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 شاي، فقط شاي. عندنا الحرفين الاخيرين معنا اليوم بالدرس اللي هو الجا. الجا اللي ما في فوقها شخطه بتلفظ جا، جا فقط، جا جا. اجا بالمصري جيم مصريه جا، بنجيب عليها مثال كلمه جيجا، الليل، جيجا جيجا. شوفوا مو جيجا، لا جيجا جيجا جيجا. شايفين في عندنا حرفين صوتيين، جيجا جيجا، ما في جاجا، لا جيجا جيجا جي جي. جيجا تعني الليل. الحرف الثاني اللي حيرت العلماء سبحان الله وبرغم بساطتها ورغم سهولتها اللي هي اليمشق جا. اليمشق جا بتلفظ غ، غ حرف الغين في اللغة العربية، غ. بس بداخل اغلب الكلمات لا تلفظ، ما لا لها، لا بتقدم ولا بتأخر، تمام؟ يعني مثل الاجر الكرسي اللي عندنا، لا بيقدم ولا بيخ، ما له علاقة بشيء، العالم عم تلعب هو ما له علاقة بشيء، غ غ. شايفين سهولة؟ طيب بدنا نقول كلمة إبرة، يغنى يغنى، غ غ كتير خفيف، مو إغنى، لا يغنى إغنى، غ غ، مو غ غ غ هيك مستقلعة، غ يغنى يغنى. فينا نقول إن، في ناس بتقول إن إيه، في تركمان أنا كثير بعرفهم بيقولوا إن ما في شيء اسمه إن في اللغة التركية. يغنى يغنى، تمام؟ بدنا نقولها بشكل صحيح، يغنى يغنى يغنى، كثير خفيفة، شايفين السهولة؟ يغنى يغنى يغنى. بتعني عنا هون الإبرة. يا جماعة هيك بنكون خلصنا الدرس. أنا بترجاكم يا جماعة بوس إيدكم، هذا الدرس احفظوه. ما استفدتوا عليه شايفينه إنه مو مفهوم، اكتبوا لي بقسم التعليقات لعدلكم هذا الدرس 100 مرة، 100 مرة لعدلكم. يعني أهم درس بعطيه بالقناة يا جماعة، بكل ثقة عم أحكي، هذا الدرس أنا أهم درس بعطيه بالقناة، اهم درس، مع انه بس حروف ما في كلمات. اللي بدي اياه منكم وعم اترجاكم يا جماعه، عم اترجاكم، اللي بدي اياه منكم هلا انا انه هذا الدرس تتقنوه، تدرسوه اسبوع كامل، تدرسوه اسبوع كامل هذا الدرس وتحطوا عليه كل الجهد لانكم تقدروا تلفظوا كل الاحرف. واذا ما استفدتوا عليه اكتبوا لي في قسم التعليقات انه ما استفدنا، عدلنا الدرس، والله لعدلكم اياه 100 مره. بس المهم انكم تستفادوا، والمهم انكم عن جد تلاقوا الفيديو مفيد لكم وما تتعبوا بالايام مع اللغه التركيه. اذا كان بدكم تشتركوا بالرحله يا جماعه انا بتشرف فيكم ان نطلع وندور سوا. راسلونا على الرقم باول تعليق، وتابعوني انستغرام على الانستغرام اللي هذا هو، صحيح ليش هو الرابط، هذا هو شايفين الاسم TR Arabia. تابعوني بالانستغرام لحتى تشوفوا يومياتي وتستفيدوا اول باول ان شاء الله. كان معكم مهدي من قناه TR Arabia. لا تنسونا من صالح دعاكم وهيك الله يجزاكم الف خير يا رب. السلام عليكم.